قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا. أولا أدلكم على شيء فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم، معا من أجل السلام. نجتمع ونلم الشمل ونتحد، وعودي يا نفسا هجرت بدون حق، عودي إلى وطن الحب، معا من أجل السلام. عندما تتغلب قوة الحب على حب القوة سيشهد العالم السلام. لذا حبوا يا ليبيين بعضكم، حبوا ليبيا معا من أجل السلام. كفانا نزوحا، كفانا تشردا، أطفالنا يموتون بدون علاج ولا دواء، معا من أجل السلام. السلام الحقيقي مجرد انعدام التوتر، بل هو وجود العدالة. من أجل العدالة نريد السلام. حربنا من أجل العدل الذي يستحق وقفة سلام، وهو السلام القائم، إحقاق الحق ورد المظالم. أعطوا الطفل الحب والضحك والسلام، فنحن لم نخلق لنعذب بنار الحرب. أعطونا الطفولة، أعطونا السلام، معا من أجل السلام، معا من أجل السلام. نشوف حرية، نبو نعيش في أمان، نبو نشوف الدنيا أحلى، كيف الناس في كل مكان. نبو نعيش في حرية، نبو نعيش في أمان، نبو نشوف الدنيا أحلى، كيف الناس في كل مكان. سيكون عليكم أن تحاربوا الجيل القادم والأجيال التي تليه.